ديما انتي متضايقة مني شي؟ مو متضايقة، بس كأنك زودتيها شوي على بابا. ما لما حكت لي أمل مدري شو صار لي، حسيت حالي لازم أقوم وأقتله دغري. لك مشان الله شو هالبني آدم هاد؟ لك يخرب بيته، حتى وأنا بالبيت عم يتحركش بجارتي وما عم يحترم وجودي. ما تزعلي مني حبيبتي، بس أبوكي حدا كتير حقير ووسخ. أنا بعتذر منك. ليش عم تعتذري مني ديما؟ بس لأني بكون بنته. ديما صدقيني ما ندمت ولا لحظة لأني تجوزته. بتعرفي شو السبب؟ لأني صرت أمك. أنتي أغلى حدا بحياتي يا عمري، أنتي يا روحي. لا تزعلي إيه؟ أنا كتير بحبك كتير. يلا حبيبتي روحي غسلي وجهك وغيري أواعيكي، وأنا رح ضبضب وكب الزبالة. يلا لا تبكيني، روحي روحي. خلص ماما أنا بكبها. لا لا حبيبتي لا، ما بيصير، اليوم عيد ميلادك. يلا روحي تقبشيني ما أحلاكي، كنتي مثل القمر اليوم.